مساء الخير احبائي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا لا فيديو تاعي. اليوم انا نرحب بكم على قناتي، قناه غوسيكلا هاند دي اي واي. ونقول لك اذا كانت هذه اول مره تفضل القناه تشارك في القناه وفعل خاصيه الجرس، لانه عندنا افكار ابداعيه وحصريه في الديكور والاشغال اليدويه والتدوير الفني. إذا كما تعودت أحبائي دائما نجيب لكم ديكورات بمواد طبيعية ومسترجعة. إذا اليوم لكل عشاق القهوة وأنا منهم، جبت لكم هذا شلال فنجان القهوة، هذا الكاسكاد هذه اللي راح نخدموها كيف وراح تعلموا معايا وتشوفوا بلي نقدروا نخدموها بسهولة. إذا هنايا طبعا المواد تاعنا كما كنتوا تشوفوا يعني قهوة طبيعية، استعملناها للديكور للتزيين. استعملنا هاد الدوائر هذه تاع البرتقال، ورانا في فصل البرتقال. اذا عادي قطعوها دوائر رقيقة وحطوها في الفرن تاعكم، سخنوه مليح ومن بعد خليوه حرارته جد منخفضة وخليوهم ينشفوا بالعقل. وفي كل مرة تقلبوهم كيما راكم تشوفوا حتى القشور يعني ما نرميهمش. اذا سحقيت هنايا خيط تاع الخيش، ورود للتزيين، قهوه، قرفه، نجمه الورد ولا لاتوال دانيس. سحقيت هاد لي غونديل، هاد الدوائر تاع البرتقال المجفف للتزيين. نسحق هذا الفنجال والصحن ديالو، نسحق ملعقه ما نحتاجوهاش، راح نعطيو لها شكل يعني منحني. ونحتاجو الى قماش لون بني ولا سلك هذاك في مكان الملعقه. اذا هاوليك الفنجال والصحن تاعنا. انا قعدوا لي هادو كانوا عندي، من بعد كسروا لي قعد لي هذا الفنجال والصحن الاخير، دونك حبيت نخدم بهم ديكور، ما كناش نشربوا فيهم قهوه. فوالا، اذا كاين هذا السلك الكهربائي الخشن ولا هذه الملعقه تاع الإينوكس كذلك يعني ما نحتاجهاش. راح نوظفها اليوم في هذا الورشة. شوفوا كيفاش عوجتها، يعني عطيت لها هذا الشكل المنحني. جبت ورق الألومنيوم، راح نغلفها في خطوة أولى. تبعوا معايا مليح هنايا، راح نغلفها في خطوة أولى بورق الألومنيوم. وعلاش؟ باش نمد لها فوليوم، يعني نمد لها حجم، باش كي نحط القهوة يعني القهوة تكون بومبي ما تكونش مسطحة. ومن بعد واش راح ندير؟ جبت واحد القماش عندي لقيتو اللون تاعو بني. نتوما اذا ما توفرلكمش هذا القماش تقدروا تصبغوا هذاك الورق تاع الالومنيوم باللون البني، بني شوكولاته تاع مارون شوكولا، باسكو راح نلصقوا القهوه والفراغات هذوك. اذا ما درتوش لون بني دونك راح يبانوا الفراغات هذوك. دونك انا استعملت القماش اولا باش تكون لو فون يعني القاعده تكون بنيه، دونك ما راحش يكون كاين فرق في الالوان. وكذلك الملعقه، لاحظوا معايا الملعقه اليد تاعها بلي مقعره، دونك ما تلصقليش بسهوله على الصحن. اذا انا واش درت؟ عمرت هذاك الفراغ تاع الملعقه بالالومنيوم وبالقماش، لصقته كما راكم تشاهدوا في الصحن. يعني الراس تاع الملعقه راهو في الصحن، والفوقه هذيك اليد تاعها طبعا عوجتها يعني عطيت لها شكل منحني مناسب، ولصقت عليها الفنجان تاعي. هذه اول خطوه ديروها، تلصقوا الفنجان تاعكم في الصحن. خلاص دوك نروحوا نبداو عمليه بسيطه سهله، راح تاخذ لكم شويه وقت، بصح اذا كنتوا تحبوها اكيد راح ديروها بشغف.
إذا بعد ما لصقتوا القهوة تاعكم كامل ومديتوا هذاك الشكل المميز تاع الشلال، والصحن تاعي لاحظوا بلي عمرته حتى لتحت. دوك جا دور التزيين راح نقعد دائما في المواد الطبيعية. دونك استعملت هذيك الأقراص، هذيك الدوائر تاع البرتقال المجفف، يعني راهي يابسة. راح نلصقها ومن بعد راح نلصق في المركز تاعها الأتوال دانيس يعني على شكل زهرة، وراح نلصق معاها عود تاع القرفة. وعود تاع القرفة هذا مسترجع، يعني كي طيبت به التيزانة نخليه يعاود ينشف ونعاود نسترجعه في الديكور باش تفهموا كيفاش نخدم. ودرت في قلب هذيك لاتوال دانيس كانوا عندي يعني لو جولد، لون الجولد خرز ذهبي فقط باش نعطيه اللمعة، وراح يكون يعني متناسق مع، لأنه راح نستعمل الأكريليك الذهبي باش نمد لي فينيسيون يعني في النهاية للعمل تاعي. فوالا. دونك واش ندير دركا بعد ما لصقت هادو راح نجيب الاكريليك، اكريليك في الجولد في الذهبي، متكتروش غير بالاصبع تاعكم، يعني حاولوا تمدوا يعني ماشي كامل القهوة، بعض الحبات يعني لونوها. تحبوا ما تستعملوش، انا هذه خطوة اختيارية، حبيتوا ديروها حبيتوا ما ديروهاش، انا فقط كتذكير لانه استعملت الجولد هنا في الديكور ديالي. ومن بعد راح نتجوز بهذاك المود بوج اللي كنت تشوفوا فيه. هذاك سي ان فيرني تاع سبيسيال ترافو مانيوال، انا جابوه لي من يعني من اوروبا، ما ماهوش متوفر هنا في الجزائر، ما لقيتوش. دونك ابيض حليبي، راح ديروا فيه البانسو تاعكم، ما تخافوش راح يكون اللون ابيض يعني كي تحطوه، ومن بعد راح يدوفيا ترونسبارون اون سيشون، يعني كي ينشف راح يصبح شفاف وراح يحمي لكم الديكور تاعكم هذا وحبوب القهوه. فوالا. دونك كان هذا البارطاج تاع اليوم، كانت الورشه تاع اليوم. جيسبر تكون عجبتكم، واذا عجبتكم نتوما تاني تجربوها وخليوا لي كومونتير، اسكو خرجت لكم شابه، جاتكم صعيبه الى اخره. عندكم اي اسئله نيزيتي با خليهم لي تحت في لي كومونتير. فوالا. دونك نتلاقاو ان شاء الله احبائي في ورشات وابداعات اخرى. بقاو في القناه غوسيكلار هاند ميد دي اي واي. بقاو على خير وتهلاو في روحتكم، مع السلامه.